لهنا جهة عين الباردة او الشوا لهنا. هذه الشوا. هنا ال drapeau تاع الجزائر. لهنا عين الباردة غير الشوال هنا. لهنا اسمع، السلام عليكم. راحتني تعبيره باش نصور، معليش نصور الشوا تاع هنا، الشوا تاع عين الباردة لهنا. ربي يحفظك. عنده ما شاء الله على المباشرة في ال live. لا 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 مسجل. عنده restaurant، الله واش اسمه لهنا ال restaurant تاعكم؟ فيصل. فيصل شهية طيبة. فيش اسمه شواء عائلي. عند فيصل. فيصل. والشواء. شفت هذيك البلاصة اللي فيها monument تاع الجزائر تاع وقت الحرب هذيك؟ الاستعمار مثل تنجم تهضر في الهضرة؟ تنجم تهضر على البلاصة هذيك واش فيها؟ تهضر انت البلاصة هذيك واش فيها البلاصة هذا يقرا فينا، هذا يقرا. ارواح ارواح. هضر شوية على الاستعمار اللي انت قاعد تشوف ال live تاع الاستعمار هذيك واش فيها هذيك؟ تهضر شوية escroquage. وقت اخي بلاصة كان فرنسا كان يعذبوا فيها واحد عبد كان حوس يداها ال partie هذيك. Donc قال voilà باللي كانوا يعذبوا لهنا طيحوا. شوف automatiquement الدولة دارت على clôture ودارت هذا الاستعمار. هذا من بكري الحكاية هذه. بكري oui. من وقتها بكري؟ تاع الستينات؟ لا من بعد الستينات تاع السبعينات هكاك. هذه الحكاية تاعها. هم يقولوا on dirait كانت تم يعذبوا فيها les Français، يعذبوا فيها les Algériens الجزائريين. ال brigade تاع ال gendarmerie الفوق تاع فرنسا. Juste بعد البلدية تما كاين brigade تاع فرنسا. راح يخليو brigade وما يعذبوش فيها، يعذبوا لهنا en champ ما كانش منه. هذه la réalité. هما عملوها on dirait monument تاع كانوا يعذبوا لهنا باش واحد ما يديها، باش ما لا واحد ما يديها. الله اعلم، كل واحد باش يقول version. C'est une version هذه. Version oui. Est-ce que صحيحه ولا مش صحيحه؟ هما يقولوا كيما هكا وهي الحقيقة الله اعلم. سقسي المجاهدين يبقى زالوا حيين. يا اخي ربي يعاونك. صح. هادي لهنا يقول لك on dirait كانت بلاصة تاع وقت الاستعمار هنا، وقت فرنسا كانوا يعذبوا فيها الجزائريين الشهداء والله اعلم. هنا التاريخ لازم كيما يقولوا حنا التاريخ لازم اولادهم، اولاد كيما يقولوا المجاهدين اللي بقاو حيين يحكيوا الحقيقة est-ce que كاينه منها ولا لا. هنا كان المستعمر الفرنسي يعذب ابناء الشعب الجزائري اثناء الثورة الممتدة من 56 62. ندخلوا هذا ال monument هنا. كل واحد واش يقول la version تاعو، كل واحد chacun عنده une version الله اعلم. هذا المكان المهم الله يرحم الشهداء ان شاء الله. وهنا يشفع لها رونو 16. هاي الرونو، ها ال R 16، هاي ال R 16. شحال عطاو فيها ال R 16 هذه قداه؟ اليامات واش من عام هذه؟ 75. كنا بكري صغار كي يدرسوا في الطوموبيلات، كانت الملاحة، الطوموبيل الملاحة تاع السيق 404. هذه صعيبة هذه. هاي عين بارد على هنا. المهم.